يا جماعة، ال social media اليومين هدول ما عم تحكي غير عن الفيديو اللطيف يلي جمع كندا حنا مع بنتها. الفيديو انتشر بشكل نار، والناس كلها وقفت عند شغلة وحدة: قديش صارت بنت كندا كبيرة وحلوة مثل القمر. اللقطة كانت عفوية وبسيطة، وكندا كانت عم تحتفل إنه بنتها بلشت تتعلم جلي الصحون لحالها، وهي عم تضحك وتقول بطريقة كلها حب وفخر إنه البنت كبرت وصارت تساعد بالبيت. والمتابعين انبسطوا كتير بهالجانب العائلي القريب للقلب، لأنه مو دايماً النجوم بيشاركونا تفاصيل بسيطة وعفوية مثل هيك. والصراحة أغلب التعليقات ما كانت بس عن الموقف، الكل صار يحكي عن جمال البنت وقديش شبه أمها بشكل مو طبيعي. في ناس قالت نسخة مصغرة عن كندا حنا، وفي ناس تانية كتبت إنه البنت عندها حضور وكاريزما من هلأ، ويمكن بالمستقبل تدخل عالم الفن وتكسر الدنيا. وكمان الشي اللي عجب العالم إنه كندا كانت طبيعية جداً بالفيديو، بدون تصنع ولا مبالغة، عم تضحك مع بنتها وكأنك عم بتشوف أي أم ببيتها مبسوطة بولادها. وهالشي خلى المقطع ينتشر أكتر، لأنه الناس بتحب اللحظات الحقيقية والبسيطة يلي فيها مشاعر صادقة.